سلام، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وان شاء الله تكونوا صايمين بالصحة والهنا يا ربي. دركا جانا العيد، لازم نخدموا كاطو واو، كاطو شباب، يعني واحد الكاطو هذا داراتو حنان سليماني. نقولك من هنا نرفع لك القبعة، chapeau chapeau chapeau، bravo، روعة روعة. واحد الكاطو يعني من كثرة حبيته يعني درته هو للعيد، بعد هو درته للعيد، من نوع من انواع الكاطو اللي خيرته للعيد. هايل، شوفوا هذاك ال pistache crunchy، هذيك تاع pistache، هذاك ال noix de coco، واو روعة، واحد التناسق يعني في الذوق وفي المنظر. نقول لك bravo bravo حنان سليماني. l'essentiel انا راني هي دارت فيديو وانا راني باش نطبق الاخر، باش نطبق هذا الكاطو درت فيديو حتى انا مشابه. هنا سكر glacé، عندك نص كاس سكر glacé، ما حبيتوش يكون حلو. عندي 250 غرام زبدة، عندك حبة بيض كاملة ونصف وصفار بيضة، وعندك vanille وشوي ملح. نمزجوهم مع بعضهم بأي آلة تكون عندك، امزجيها batteur ولا pétrin. l'essentiel انا اكتفيت غير بيدي، عندي pétrin بصح حبيتها كما غير بيدي، يعني كمية غير صغيرة. l'essentiel نخلطوهم كل مع بعضهم حتى تولي يعني كريمة، تولي كريمة. ومن بعد نبداو نضيفو في الفرينة، يعني هذا صابلي عادي، يعني تبدي تضيفي في الفرينة بالتدريج. ويعني الفرينة كل واحد والفرينة نتاعو، كاين فرينة اللي يعني تدي بزاف، وكاين فرينة اللي شوية. l'essentiel راكم فاهميني كيفاه راني واش راني نمعني. انا ضفت كاس تاع فرينة هنا، يعني ما نقدرش نعطيكم مقدار تاع الفرينة لانه كل فرينة كيفاش، كيما قلت لكم. l'essentiel تتحصلوا على عجينة طرية تاع الصابلي عادي. المهم بعد ما نلمها انا كامل، يعني نضيف في الفرينة، بعد ما نلمها كامل نخلوها ترتاح، نغطوها بكيس هكا تاع نيلو ولا حاجة، ومن بعد نخلوها ترتاح واحد نص ساعة برك هكا، مش ياسر، على خاطر راح نديروها في ال moule، ماناش راح نطبعوها ولا حاجة باش يروح لنا الشكل، ولا غير راح نديروها في ال moule. l'essentiel انا راني نضيف في الفرينة بالتدريج، يعني نضيفوا الفرينة بالتدريج، ما تلوحوش الفرينة direct، تعشي العجينة تاعكم يابسة ما تعرفش حتى كيفاه ترقعيها. l'essentiel هنا راني نلم بالفرينة، من بعد تحصلت على عجينة طرية، ومن بعد نخليها ترتاح كيما قلت لكم، ومن بعد نعاود نديموليها في les moules هذاك تاع القلب اللي راهو داير حالة، داير حالة. هو صح غالي بصح الشكل يخرج لك هايل، يخرج هايل. هنا بعد ما تحصلت على عجينة طرية نخلوها ترتاح ونرجعوا لها. وهاني هنا جيت بعد ما ارتاحت العجينة، جيت درتها في les moules كيما هكا. نخدمها كامل، نريقلها في les moules مليح، ما نديرهاش خشينه وما نديرهاش رقيقه. الا درتيها رقيقه راح كي تنحيها من ال moule، وال moule هذوك ما تخافوش منهم، ما تدهنيهم ما والو، عادي يعني ديريهم direct. حتى كون اول مرة غير اغسليهم برك، حتى كون اول مرة راح يعني يطيح لك هذيك، عفوا لا اله الا الله محمد رسول الله، الحبة تاع الكاطو راح تتنحلك facilement، يعني ماهيش راح تعبك كامل، ما كان لا ديري لا زبدة لا زيت لا والو، déjà العجينة تكفي، الزبدة تاعها تكفي. تطرحيها كامل في هاد ال moule، ومن بعد طيبيها على يعني طريقة طياب هنا. من بعد تثقبيهم، ما تثقبيهم باش يعني يعني ما تتنفخ لكش العجينة، وديري لها. يعني كي تجي طيبيها ديريها على 180، طلعيها الفوق، يعني طلعي الفوق وطيبي من التحت. كي طيب لك من التحت عاودي هبطيها وشعلي من الفوق، شعلي من الفوق يعني شوي تدي واحد اللون هكا خفيف برك باش ما تبانش معجنه. ومن بعد نحي عليها، خرجيها من ال four تاعك. هنا بعد ما ديموليتهم الكل، هذيك اللقطة برك جات هنا. شوفي كيفاش تتنحى facilement، قلت لك حتى الا ما تنحتش اخبطي عليها شوي من الفوق وخلاص. شتي كيف دات اللون ذهبي، ما نحمروش ياسر على خاطر شوية البنه تاعو تروح للصابلي اذا حمرتيه ياسر. شوفي كيفاه غير تضربي عليها برك من الفوق تتنحالك. قاطو يعني سهل وبنين وبنين صح، عنده هذيك ال crunchy هذيك شوية مكلفة، الباطه صغيرة هك ب40,000 بصح. يعني خطره خطره شوية، خطره خطره ندلو رواحنا شوية هكا. المهم هنا جيت للحشو، عندي عصير تاع ليمونه واحدة ومع مغرفه كبيرة تاع غليكوز و100 غرام شيكولا، يعني هذيك الكاريه، هذيك الكاريه اللي تجي هذيك هي يا اخي الباطه تاع. وهنا كاس تاع noix de coco، عندك الباطه تاع الشيكولا هذيك تاع الشيكولا البيضة هذيك تاع التغليف، فيها خمسة كاريات. يعني انتي ادي كاريه وحده ذوبيها وذوبي الغليكوز وزيدي عليها عصره تاع قارص، عصره تاع ليمونه واحدة، ومن بعد كي يذوبوا كامل ديري عليهم هذه noix de coco، كاس تاع noix de coco. انا الكمية اللي درتها تاع 250، هذه اللي 250 تاع الزبدة، يعني نقولك على العجينة. دات لي هذا الحشو، دات لي دارت لي شحال، دارت لي 20 واحد 25 حبه كيما هكا تاع كاطو، يعني ملاصقين مع بعضهم 25 حبه. هنا ال crunchy قلت لك شوية، ديك الباطه ب40,000 دات لي زوج بايط، الكمية هذه تاع 25 حبه دات لي زوج بايط. والحشو هذاك اللي تشوفوا في هذيك اللي خدمته تاع 100 غرام زبد، 100 غرام عفوا شيكولا، مع مغرفه كبيرة جليكوز، مع الكاس هذاك تاع الجوز الهند هذاك، يعني ما كفانيش، رحت زدت يعني قعدوا لي واحد 4 حبات ناقصين، زدت واحد 50 غرام تاع زبدة شوية هكا، نص هذاك 100 تاعو نص، درت 50 غرام تاع زبدة، ودرت شوية يعني نص مغرفه غليكوز وشوية جوز الهند، وعاود زدت درت حشو، يعني حشو من الخطرة الاولى ديروا 150 زبدة ومغرفه ونص غليكوز وكاس وربع نتاع جوز الهند، باش تجيكم يعني سوا سوا مع 25 حبه تاع كاطو، تجيكم قد قد. وال crunchy قلت لكم دات لي زوج علب ال crunchy، يعني يجي روعه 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 روعه، هايل، من احسن ما صنعت. صح قالتها حنان سليماني، تسلم الايادي، يعني قاطو روعه. هذا اعجبت به، هذا عجبني، هذه روعه. هذا النوع من هذا النوع الاول يعني اللي خدمته للقاطو، عفوا للعيد. ما تديروش عليا راني صايمه، الله غالب، راني نمونطي في الفيديو وانا راني صايمه عليها، راني كلام راني فاهمه واش راني نقول، وكلام راني غير نهضر وخلاص. المهم كيما هكا ديري ال crunchy، وحده ديري فيها ال crunchy، وحده ديري فيها هذا ال noix de coco. الجهة اللي فيها noix de coco على خاطر هي جامدة اقلبيها على الاخرى، خاطر كانت تقلبي هذيك تاع ال crunchy هذيك راح تسيح. بعد ما تكملي كل كيما هكا حطيها في ال congélateur يجمدوا، ومن بعد روحي ذوبي الشيكولا. كل 100 غرام تاع الشيكولا ديري لها زوج مغارف تاع الزيت، عفوا كل 100 غرام، يعني كل كاريه من هذيك الشيكولا تاع التغليف عندها زوج مغارف زبدة. انا درت 3، يعني درت 3 طلعت لي كامل هادو 25 حبه. درت يعني 300 غرام، 300 غرام، 300 غرام زبدة ذوبتها، درت لها 6 مغارف زيت، يعني كل 100 عندها 2 مغارف زيت. l'essentiel درت 300 غرام زبدة، 6 مغارف، عفوا 300 غرام شيكولا بيضة، وزدت لها 6 مغارف زيت، وذوبتهم على حمام مريم. ومن بعد جيت نغلف في الكاطو نتاعي بعد ما خرجته من ال congélateur. هنا بديت نغلف فيه، وحطيت ثاني طبسي فيه جوز الهند باش نغلف بالشيكولا ونقطرو مليح باش ما يديليش جوز الهند والشكل تاعو يروح له. قطرته مليح وبعد حطيته في جوز الهند، واللهم بارك، روعة. ونبينا صلينا عليه، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. روعة روعة روعة، عجبني عجبني عجبني، هايل. دركا شوفوا كيف نحطها في جوز الهند كما قلت لكم، نقطروها مليح برك، نحطها في جوز الهند تجي روعة، تحفة تحفة. هذا تحفة العيد، هذا تحفة العيد. مازال قاطوات، مازال راني مادية من عند حنان سليماني ومن عند واحدة كاين نسيت والله اللي راني دايرة القاطو تاعها، راني نقول لكم الفيديو، نقول لكم يعني القناة نتاعها، مانيش راح يعني ندي القاطو ونسكت، ما نقولش اسم اللي صنعاته. يعني انا مانيش يعني من هذوك اللي يدوا القاطو يقول كاو تاعي، لا انا مانيش حلواجيه، انا غندير فيديوهات وخلاص. هذا هو روعة، هذا هو جديد رخيص يهبل خيال. قلت لكم جات في راسي كي قلت هذا هو. روعة روعة، واحد القاطو روعة. الرخص ماهوش رخيص، هو حوايجو مكلفة بصح روعة. يعني هو اللي يكلف فيه غير ال crunchy كما قلت لكم، l'essentiel. خطرة خطرة نقلشو رواحنا، المهم عيد، هذاك هو واش نقولك لازم. شوفوا كيفاه بعد ما نرمدهم كيما كنرمدهم كامل، هاد الحبة خرجت لي 25 حبة، رمدهم كامل. الشيكولا غير 300 غرام تاع الشيكولا غلفت لي 25 حبة ما شاء الله. وجوز الهند غير شوية، يعني ما داليش كل بزاف. المهم شوفوا كيفاه يعني نكملهم كامل، نغلفهم بالشيكولا ونحطهم في noix de coco. ومن بعد نروحوا للتزيين. التزيين زينتهم غير بال pistache، يعني وال pistache غير قيمة 10,000، والله خاوتي غير قيمة 10,000 فقط شريتهم. شريت قيمة 10,000، جاتني قلت له اعطيني 24 حبة، جاتني هذيك 24 حبة. على للعلم يعني جيت نحطهم في ال congélateur حبة القاطو طاحت لي حبة دقدقت. تصرى وتصير كاينة وتكون. المهم هنا حبة تاع pistache زينت بيهم فقط، وكاين اللي تقسموا لي على زوج، وكاين اللي عاصية ما حبتش كل تقسم، هيا حطيتها complet قلت لها بصحتك الحبة القاطو. حتى الاخرى راهي عندها حبه كاملة غير نص، هذه باينة تقول ورد الشوش، هذه pistache باينة تقول ورد الشوش. المهم كاين اللي قسمتهم على زوج وحطيتهم جا الديكور اللي قسمتهم على زوج جا هايل خير من حطيت حبه directe. غير الله غالب خاوتي 10,000، عندي 10,000 وحده برك شريت بها شوية pistache، ما عنديش واحدة اخرى باش يعني كي يدقدق لي ال pistache نزيد نشري واحد اخر. هذاك هو هذاك اللي عندي، غير ديكور تاع العيد ونعظموا شعائر الله سبحانه. يعني لازم الواحد يفرح بالعيد، العيد فرحه كما نقولوا، العيد فرحه. المهم يعني سمحت في لبستي تاع العيد ودرت القاط، والله شريت لولادي صح، شريت لهم لبسه يعني روعه عقوبه يعني لكل الدراري، نبغي كل الدراري يعودوا لابسين. ومهنيين ولاباس. اما الكبار عادي خلاص، انا فوتناه في صغرنا، لبسنا ومتعونا والدينا، الله يحفظهم لنا، والله يحفظ لكم والديكم واللي مات والله يرحمهم. l'essentiel فرحة الولاد هي فرحتي انا وفرحة كل ام، على بالي بها ومتاكده. شوفوا انا كي نقسم هذيك الحبة يعني روعه، شوفي تروح بلا شوف بلا موس، شوف غير حطيت الموس هبطت هذيك الحبة صابلي يعني، والحشوه اللي فيها روعه هذيك la farce روعه. شوفوا كيف هذاك التناسق، واو ال pistache يعني واش يقولك crunchy pistache، وهذاك noix de coco روعه يا ربي، روعه خيال. المهم واش نقول لكم، ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، وتهلاو لي في اللايكات، واللي دخل نقول له اعمل اشتراك و subscribe باش يوصلك كل ما هو جديد. علقوا لي خاوتي، علقوا لي، ما تبخلونيش. ما بقى لي نقول لكم صحة فطوركم.